انتوا بتحبوه جربوه وان شاء الله هيعجبكم. ومتنسوش بقى اللايك والشير. معايا هنا زيتون تفاحي. بصوا الزيتون حلو ازاي. اهم حاجه ننقيه ما يكونش في حاجه بايظه، لان لو في حاجه طريه شويه هنضطر نحطها في برطمان لوحدها علشان خاطر هي بتستوي بسرعه، او لو حبايه صغيره وحبايه كبيره هنخلي الحجم الصغير في برطمان لوحده والكبير لوحده. شايفين الحبايه عامله ازاي؟ ما شاء الله عامله زي التفاح. معايا هنا بقى الزيتون اهو. بصوا هنديله شقه كده من الجنب. بصوا اهي شقه واحده بس اهي، علشان خاطر ينزل المرارة اللي فيه ويستوي بسرعة اهي. شايفين سهلة خالص خالص. يعمل معاك واحدة كمان. هنعمل كله نفس الطريقة. باجي هنا بقى غسلت الزيتون كويس قوي. بصوا هنقعه بقى في المية ديت ليلة كاملة. في ناس بتنقعه يومين وثلاثة، لا هي ليلة كاملة، بس هنغير المية دي كل ساعتين. شايفين اهو. اهم حاجة نغسله كويس قوي ونغير المية عليه كل ساعتين علشان المرارة اللي فيه تنزل. هنا بقى بعد ما الليمون خلاص نقعته ليله كامله ومع تغيير الميه طبعا اهو كده جاهز معايا. هجيب بقى باقي المكونات. معايا هنا نص كيلو ليمون هقطعه انصاف او ارباع، ده اختياري بس بيشيل المراره اللي بتنزل من الزيتون وبيبقى طعمه حلو قوي. ومعايا هنا جزرتين مبشورين. الجزر هنا بيديله تسكيره حلوه قوي، بينزل السكر بتاعه كده عليه وبيديله لون وطعم حلو قوي، وفي نفس الوقت بيسحب المراره. معلقتين كبار عصفر، معلقتين كبار حبة البركة. الكمية اللي انا بقول لكم عليها دي بتاعت 3 كيلو من الزيتون المخلل. تمام كده. هنا هنزل بنص كيلو من الفلفل الحامي، لو انتوا مش بتحبوه بلاش منه خالص. معلقتين كبار هريسة الشطة او فلفل يكون حامي اللي هو لونه احمر. ودي المعلقة التانية. ومعايا هنا كوباية عصير ليمون. الليمون ده معصور يدوي مش في الخلاط. تمام كده. ده عصير كوبايه كامله دوت فيما يعادل نص كيلو، الكيلو الا ربع ليمون بنعصره، والقشر ما بنرموش. هقول لكم هنعمل فيه ايه دلوقتي. معايا هنا من 6 ل7 فصوص من الثوم السليم. كام ورقه لورا كده. كده احنا خلصنا. هنقلب بقى. هقلبهم كويس كده في بعض. ما تحطوش ايدكم فيه لان احنا حاطين شطه عشان بس ايه ما تفضلش في ايدينا شويه. على ال3 كيلو زيتون بقى هنحط 2 لتر ميه، يكون ميه مغليه ونسيبها لحد ما تبرد خالص. معايا هنا 8 معالق كبار من الملح. 8 معالق كبار من الملح لكل كوبايه ميه، معلقه كبيره من الملح. تمام كده. انا ضفت 8 معالق على ال2 لتر ميه، واحط معلقه كبيره من السكر علشان ما يتهريش معايا. انا هنا ما بحطش على الزيتون خل علشان ما يتهريش مني. تمام كده. هقلبهم كويس قوي ونعبي بقى الزيتون في البرطمانات تكون متعقمه كويس قوي، ونعبي فيها وبعدين هننزل عليها بمحلول الملح ده. هنا بعد ما عبيته خلاص في البرطمانات، اول حاجه اللي احنا هنخلل فيها اهو. بصوا قشر الليمون بقى اللي انا عصرته على الزيتون انا ما برميهوش، انا هحطه على الوش عشان لو طلع اي طبقه عفونه او حاجه تيجي على ده ما تجيش في الزيتون بتاعي وما اخسرش اي حاجه. تمام كده. انا هغطي بقى حتى هنا كده برضو اهو. بصوا كده. وبيتاكل برضو على فكره. تمام كده اهو زي ما انتم شايفين كده. هننزل بقى بمحلول الميه. هنا احتاج معايا الكميه دي، احتاجت كوبايه ميه كمان. حطيت كوبايه ميه سابقه الغليان وبارده، حطيت عليها معلقه ملح. يبقى هنا مجموعه كوبايات الميه اللي احنا حطيناها، حطينا 9 كوبايات ميه، يعني 2 لتر وكوبايه. بصوا اهو. انا مش عايزاه مليان قوي قوي، اللي هو بصوا الميه اهي، علشان لسه هحط شويه زيت على الوش. اللي عايز يضيف كرفس وهو بيعمل الزيتون تمام مفيش مشكله. شويه زيت، شويه زيت هنا. انا عندي عشان مش بيحبوا طعم الكرفس فعشان كده ما حطيتش كرفس. ادي الزيت. وبكده نكون عملنا احلى شويه زيتون مخلل. هتاكلوهم ان شاء الله باذن الله ان كان لنا عمر بعد شهر بالظبط تفتحوا عليه هتاكلوا احلى زيتون. بصوا
تحفه. جربوه وان شاء الله هيعجبكم. اهم حاجه وانتوا بتقفلوا تكونوا حاطين كيس بلاستيك زي كده. واللي عايز يحط كرفس، الكميه ديت بتاخد ربطه واحده بس من الكرفس علشان ما يمررش. انا ما كنتش حابه ان انا احطه لان عندي في البيت مش بيحبوه، فلو انتوا بتحبوه جربوه وان شاء الله هيعجبكم. ومتنسوش بقى اللايك والشير.